كبرت قوي يا امال. احنا كنا خايفين تولد قبل ما ترجعوا. لولاكم ولولا شغل الاوتيل احنا عمرنا ما كنا رجعنا. ده انتوا قضيتوا شهر عسل بالطول والعرض. ده مش شهر عسل يا ماما، ده شهر ونص. جبت حبه حاجات للبيبي؟ اه صح، هتكفيه لحد يوم الفرح. يلا انتوا كمان اتجدعنوا وغيروا من امال واحسان. امال فين ده تسكينه؟ يعني ايه ما حدش يبلغني؟ هو مش امين ده اخويا برضو؟ واخوك رايد من الحياه والموت، محدش عارف اذا كان هيخف ولا هيفضل طول عمره كده. لا ما تقوليش كده، ما تقوليش كده، هو هيبقى كويس ان شاء الله. لو جرى له حاجه عمري ما هسامح نفسي. هيقوم وهيبقى احسن من الاول كمان. مش كنت محتاجة الحضن ده قد ايه؟ مش اكتر.